ابني شو صار؟ عائشة؟ شو عملت أنا؟ شو عملت أنا؟ أنا شو عملت؟ عائشة! عزيزي خانم! عزيزي خانم! عزيزي خانم! عائشة! عائشة شو عملتي؟ رح تقدر تعطي عزيزة خانم فرصة تانية كرمال عيلتنا؟ ريان، مزبوط اللي فهمته؟ انتي بدك ياني سامح عزيزة؟ اسمعني، بالنهاية هذا الشي بيرجع لإلك ميران، أنا بس بدي إياك تعطيها فرصة مو أكتر. معك حق، انتي عطيتيني فرصة وهيك رجعنا لبعض وتغيرت كل حياتنا. لما منعطي فرص في ناس بتتغير وناس ما بيتغيروا حتى لو عطيناهم فرص. وعزيزة أصلان من النوع الثاني. ما بتخسر شيء إذا عطيتها فرصة. صدقيني بعرف شو رح يصير. الرحمة اللي منقدمها لشخص ما بيستحق ترجع لنا بالغدر وبتقهرنا، وأنا ما بدي إياكي تزعلي أكتر. لا تتضايقي، ماشي، حطي حالك محلي. هالموضوع بالنسبة إلي تسكر، بس رح فكر كرمالك. بس ريان، لا تتوقعي مني جواب فوري. طيب، بس فكر منيح. ايه فكر بأموت وفكر بالعيلة يلي حابب يكبر فيها. أنا ما عم فكر بعزيزة أبداً، عم فكر فيك وبأموت وفينا. ما قدرت. انت شو عم تقولي؟ كيف تعملي هيك؟ وليك شلون عم تلعبي فيني انت؟ ها؟ فهميني، عم تلعبي لي باعصابي. قولي لي انت عم تختبري ضميري يعني؟ لا، ما هيك قصدي هزار، أنا حاسة فيك كتير. الجرح يلي بقلبك كبير وغميق. رح تسامحني وتقلي يا أمي. والله رح أجن أنا. ولك أنت من شو طينتك؟ اسمعيني منيح عزيزة أصلان بيك، أنا ما رح أقول لك يا أمي حتى لو كنت على فراش الموت. عم تفهمي؟ عم تفهمي؟ ما رح أقولها. لا تلعبي معي ولا بقى تلعبي بأعصابي، واوعك تختبري ضميري مرة تانية، فهمتي؟ اوعك. هزار ابني، شو اللي صار جوا؟ رح اقول لك شو اللي صار. هاي المرة عم تلعب معنا لعبة وسخة مثل ما كانت تعمل عطول، عم تلعب بعقولنا بابا. خليني اقول لك شي، إن كان اسمها عائشة وإن كان اسمها عزيزة ما رح تتغير يا بابا. هاي المرة رح تضل عم تلعب معنا وتضرنا، حاول تفهم هالشي بقى. قديشك قوية يا كنتي. حكيتي عن آخر لحظات هارون وخبرتي أم كيف قتلتي لابنها بالتفصيل. قديشك مرة شجاعة. انتي وأنا أنا قتلته. إذا رح تروح، إذا إجيت لهون مشان تودعني، ليش بستني؟ كيف رح يتحمل قلبي كل هالوجع هلأ؟ كيف بعد ما رحت؟ كتير صعب علي اتركك. سامحيني يا جنون، سامحيني. جنون؟ ايه ماما، خير شو صاير؟ ليش هيك صوتك؟ طيب طيب ماما، ليكني جاية. طيب يلا جاية. نزلي سلاحك، رجع لورا، رجع. إذا أذيتي بنتي ما رح أتركك عايشة. انتو اللي قتلتوا لي ابني يا جيهان، انتو اللي قتلتوا هارون. نحن مو قاتلين. اسمعي، اسحبي رجالك من هون وإلا رح أقتلكم كلياتكم. يلا قوص لشوف يا ابن شاد أوغلو، قوص، يلا قوص، قوص إذا بتسترجي، قوص أو أنا بقوصها. يارين ما قتلت هارون، وهن عم يتخانقوا طلعت رصاصة. هي حكت لي كل شي، ما في شي تنتقمي مشانه، فهمي؟ كرمال تنقذها كذبت وخبيت الحقيقة. ما أنا كنت عم بحمي بنتي مو أكتر. عم تحميها ونحن حميناه، ورغم إني حميته هو هلأ تحت التراب. اتركها بابا، خليها تقتلني، خلي قلبها يبرد. أنا مو خايفة. مالك خايفة ما؟ سمعتها؟ يا شاد أوغلو مالا خايفة. اتركني، اتركني وارجيك كيف بنتك رح تاخذ نفس الأخير يا جيهان. يبدو ما حدا فينا رح يطلع من هون هو عايش. ايه وين كنا؟ ما كنا بمكان ميران. يلا خلينا ننام. ما بيصير هيك. أنا ما رح نام قبل ما أعطي جمالك وهالجاتو حقهم. هالمرة دوري شعل الشموع. لما كنت منصاب ببيت الضيعة عطيتيني وعد. كنت نايم وسمعتك، قلت أكيد ريان رح توفي بوعدها، ونطرت هاللحظة ووفيتي، وبطريقة كتير حلوة. خليني ذكرك إنه عيد ميلادي قرب كتير. مالي نسيانة. بتتذكري شو تمنيت بعيد الحب الماضي؟ تمنيت يصير عنا بنت. طيب رح يصير عنا صبي، بس أمنيتي تحققت الحمد لله. وهلأ دورك الليلة، انت اللي رح تتمني. السنة الجاية مثل هاليوم رح تتحقق أمنيتك. يلا اطلبي شو ما بدك. بمثل هذا الوقت أنت وأموت وأنا وكل عيلتنا عايشين مبسوطين وبخير، بكفيني هيك. بكفي! ما حدا رح يموت بعد هلا، بكفي! أنا حامل، أنا حامل بولد من هارون. رح تصيري تيتة فتون خانم. بنتي، استنى. شو استنى؟ لحظة. شوفي. شو هاي؟ كل عيد حب وانت معي. هاي إلي؟ افتحها وقلي إذا حبيتها. أكيد رح حبها. واو. أموت، ريان. رح ألبسها فورا. الوقت هو أغلى ما نملكه، فلنشعر بقيمته. كل ما اطلعت عليها رح تتذكر هالشي هاد. ما رح أنسى أبدا. وأنا حفظت بيت هالشعر. أنا كيف رح أعرف قيمتك؟ اثنيناتنا منعرف قيمة بعض، ومنعرف قيمة الوقت يلي منقضيه سوا. أنت بتتمني نكون مبسوطين، بس أنت هي سعادتي. شكرا، شكرا كتير حبيبتي. وكمان في شي ما قدرت اقلك اياه، انت طالعة بتجنني اليوم. كل ما اطلع فيكي قلبي بيدق، وما بشبع منك لو ضليت للصبح عم بتطلع فيكي. خليك لكن، خلينا سهرانين ليطلع الصبح. ميران؟ ايه بنسهر. طيب. هاندان؟ شكله صاير معك شي. إذا حبيتي بسمعك. أنت بكفيكي يلي فيكي يا زهرة، ما بدي زودها عليكي. هزار، هزار، شو صاير؟ ليش هيك وشك أصفر؟ فيك شي؟ تعال تعال امشي معي، تعال يلا على مهلك. يلا يا جيهان، انت كمان فوت من هالباب انت ويارين وريح لي قلبي. يارين، يارين بنتي، يا عمري يارين. انحلت. هزار، شو صار؟ ليش هيك وشك مصفر؟ أنا ما ضل عندي شي ضل عايش مشانه يا زهرة، صدقيني ما ضل. من شوي كنت عند عزيزة، أبي مسكني من إيدي وجبرني إني روح أحكي معها، تخيلي. وهيك بتعرف شو قالت لي؟ قالت لي اقتلني. كنت رح اقتلها. أنا كنت رح أقتل إنسان لأول مرة بحياتي يا زهرة. ما قدرت طبعا، بس تركت لها مسدسي معها وقلت لها إذا بدك تموتي انتحري. وبتعرفي شو صار؟ شو صار؟ سمعت صوت رصاص، خفت كتير وركضت لجوا. فكرت انتحرت عن جد، انتحرت. ركضت، أنا ركضت لعندها مثل المجنون، ركضت مشان شوفها. تخيلي يا زهرة، قلت لازم انقذ عزيزة، لازم انقذها. لأنها أمك، هالشي مو بإيدك. بالنهاية هي بتضل أمك، والأم مرتبطة بابنها بالأول بالحبل السري وبعدين بقلبها وبروحها. هلأ أنا شو بدي أعمل؟ كيف بدي أقدر أعيش وأتقبل الحياة؟ رح تتمسك فيني، ورح تتمسك بولادك وبعيلتك هزار. زهرة، هي المرة اختبرت ضميري باللي عملته معي اليوم، وأنا فهمت إنه طول ما أنا موجودة ما رح نتهنى. ريان، ما نمتي مو؟ وعدتيني ما ننام قبل ما تطلع الشمس. ما نمت، عم اسمع دقات قلبك عم بدق بسرعة ميران. شو أعمل؟ مو سامحتيني لهيك فرحان. وقلبي طاير من الفرح. حاجة تبالغ. والله قد ما حكيت ما بتصدقي. هي الريحة أنا ما فيني أوصفها أبدا، كتير حلوة، بتشبه ريحة بستان فريز جبلي طالع بوقته. بتشبه شو؟ الفريز. لا لا، ما قلت شي عن جد، أنا ما حكيت شي، ما جبت سيرة الفواكه أبدا. بلا بلا ميران، قلت فريز بس قلت بوقته، وهلأ ما وقته، ما بيكون ظريف يعني. بس مو أنا يلي بدي أموت يلي بده. أموت بده؟ ابني حبيبي، مو اتفقنا ما تطلب شي مو وقته؟ اه مو حبيبي؟ في فريز بهالفصل؟ معقولة طعمي امك شي كله هرمونات؟ اطلب شي تاني حبيبي، اطلب شي تاني يلا. ميران شو عم تعمل؟ لحظة استنى شوي، عم احكي مع ابني شبك. ها؟ قلتي لي أموت اللي بده فعم فهمه، عم قله ما فيني لاقي فريز بالشتاء. حتى لو ما كان في جبلي، المهم فريز. وبغمسه بالشوكولا، ايه بغمسه بالشوكولا بيطلع بجنن. يلا ميران. وين قايمة ريان؟ بعمري ما عاد جيب سيرة الأكل. استني ريان، استني جاية معك. لوين رايحة هلا؟ نازلة على المطبخ، إن شاء الله يكون عنا، وإلا بدي دور على فريز من هلا للصبح. تعي ريان، لقيت هون، تعي شوفي، تعي خلينا ناكلها. لا هي مع كريمة. أموت ابني، بس تولد رح ورجيك وحاسبك على كل هاد. Adın başka, tadın başka, sığmıyorsun ele avuca, delisin sen. Dilerim ki benle yaşa, bildiklerin ezber değil, yenisin sen. Boşuna mı yaprak gibi rüzgarına kapıldım ben? Unutup kendimi bir divaneye takıldım ben. Ayağı eşikten dışarıda git gidersen, bu gönül senden çoktan razı, nasıl istersen. Delip geçen gözlerinle söylenmemiş sözlerinle sırsın sen. Hiç oyunsuz, sorunsuz, ne bir eksik ne bir fazla canımsın sen. Boşuna mı yaprak gibi rüzgarına kapıldım ben? Unutup kendimi bir divaneye takıldım ben. Ayağı eşikten dışarıda git gidersen, bu gönül çoktan razı senden, nasıl istersen. Senden önce, senden sonra iki ayrı devir, iki ayrı dünya. Boşuna mı yaprak gibi rüzgarına kapıldım ben? Unutup kendimi bir divaneye takıldım ben. Ayağı eşikten dışarıda git gidersen, bu gönül çoktan razı senden nasıl istersen. إذا كنتي حامل فهن 9 شهور، وإذا ما كنتي حامل وكنتي عم تلعبي معي فرح دفعك الثمن غالي يا كنتي. عفواً، حكيتي شي فتون خانو؟ إذا ما عجبك الأكل بغيره. اطلع. حاضر. أها. صحة وهنا يا فتون. شو اشتقتي لي عزيزة؟ أها، ايه اشتقت لهالوش. قلت أكيد فتون بتكون حطت الأكل لأنه صار وقت الغدا، فقلت بتغدى معك. روح جيب لي صحن يا شيداء، خلينا ناكل مع بعض. شو بدك؟ اليوم أسعد يوم بعمري كله. تعرفي ليش فتون؟ أكيد رح تصير مصيبة. لأنه ابني لما فكرني متت ركض لعندي، لأنه فكر إنه صار لي شي. ها؟ أنا شفته اليوم. وأنت يا فتون، شو رح يصير معك؟ أنت تركتي البنت وهي عمرها يومين، لما تعرف إنك زتيتيها ومشيتي، شو رح يصير؟ رح تركض لعندك يا ترى؟ ولا رح تسبك وتقلعك؟ عم تفتحي علي حرب يا عزيزة؟ عم افتح عليكي حرب يا فتون. كان بدي ابني يقول لي يا أمي لمرة واحدة، وانتي سرقتي لي فرصتي. لهيك أنا ما رح أرحمك أبداً، ورح خبر بنتك بكل شي، وسلاحي رح يكون الحقيقة يا فتون، وبنتك رح تسمع مني. يلا إن شاء الله صحة وهنا. يارين، عقلي ما عم يستوعب. كنتي بتعرفي انك حامل ومع هيك رحتي معه؟ ايه. طالما بتعرفي ليش ما خبرتينا؟ لأنه ما كنت بدي خليه للولد. ليش؟ ليش؟ لأني أنا يلي قتلت هارون مثلا. بعدين ما بدي كل ما أطلع بوشه لابني أتذكر إني أنا المجرمة اللي قتلت له أبوه. والله بدك تخليه يا يارين، طالما هالولد بيحميكي فلازم تفكري إنك تخليه. خلص هندان، لا تضغطي عليها، بكفي. بابا، يارين، انتو مناح؟ تعال ابني، نحن مناح وانت رح تصير خال، اختك حامل. يارين؟ لا تواخذيني، من الصدمة ماني عرفان شو بدي أقول. إن شاء الله بيربى بعزك ودلالك. شكرا أخي. يلا هلأ تأخر الوقت، خلونا ننام. يلا. اسمعيني، إذا أجى على بالك شي بالليل فيقيني. إيه بنتي؟ أنت حامل، انتبهي على حالك. انتبهي. ايه؟ وانت كمان. بابا، شو صار؟ فتون كانت رح تقتل يارين، كانت رح تقتل بنتي. وقدام عيوني. بابا، يارين طلعت حامل، ما حتأذيها. رح تستنى 9 شهور ورح تكفي. هاي المرة ما بتعرف مين بكون أنا. رح ورجيها. ما حدا بيقدر يلمس شعرة من أولادي. أكلت كتير شوكولا. والله وأنا كمان. هلأ أنا حامل وبشتهي كل شي، أنت شو اللي عم بيصير معك؟ إذا بدك تضل تاكل كل شي معي هيك رح تسمن كتير. ايه وإذا يعني أنا رح صير أب، لازم يزيد وزني. أب؟ بابا، هالشعور كتير غريب ما؟ يعني في حدا محتاجنا لحتى يعيش ونحن رح نربيه. يا ترى رح انجح؟ عن جد ما بعرف. عندي كتير أحلام وأفكار، كل شي ما عاشه الطفل ميران رح يعيشه أموت. كل شي ضل ناقص وما اكتمل بماضيه رح كمله مع ابني، وأنا عم علمه الحياة، هو رح يعلمني كمان. رح كون رفيقه وسنده. أنا ناطف قلبي لحتى أشوف ميران هو بابا. ريان، شبك؟ شكلي أكلت كتير فريز. رح غسل وشي وأجي. استني أنا جاي معك. عجبك الأكل؟ ايه كتير. ايه وانت كمان طبخك طيب، طيب كتير كمان. وانت كيف عرفت؟ ايه مرة طبختي لما ماما طلعت من المشفى. أكلت الغدا يلي حضرته لخالتي أسماء؟ لا لا ما أكلت، بس دقته مو أكتر من هيك أبداً. صحة وهنا. Tam yaptın, iyileştirdin. Yarınmış ertesi bugün yaşamanın aşk gerçekten varmış hissettirdin. Bilsen nasıl hoş geldin. شو صار؟ يا حلوة بتسمحي لي بهالرقصة؟ هون؟ Sen elimden tut. Her ne yaşandıysa bitti senle benden önce unut. Bir ömür o güzel başını göğsümde uyut. İyi günde kötü günde söz verelim ikimiz de. Aldığım en son nefeste sen elimden tut. Her ne yaşandıysa bitti senle benden önce unut. Bir ömür o güzel başını göğsümde uyut. عن جد رح نرقص هون وهيك؟ زينب، قلتي لي إنه هي أول مرة بتحتفلي بعيد ميلادك. ايه مزبوط. وأنا أول مرة بحتفل بعيد الحب. ايه بس أنت ما احتفلت وما تركت كلمة ما قلتها لأمك. عم نحتفل. كيف؟ Tamam yaptın, iyileştirdin. Yarınmış ertesi bugün yaşamanın aşk gerçekten varmış hissettirdin. زينب، Sen nasıl hoş geldin. إذا كنتي حابة فينا نعتبر هذا أول احتفال إلنا بعيد الحب سوا. Verelim ikimiz de aldığım en son موافقة؟ nefeste sen elimden tut. Her ne yaşandıysa bitti موافقة. Senle benden önce unut. Bir ömür o güzel başını göğsümde uyut. İyi günde kötü günde söz verelim ikimiz de. Aldığım en son nefeste sen elimden tut. Her ne yaşandıysa bitti senle benden önce unut. Bir ömür o güzel başını göğsümde uyut. İyi günde kötü günde söz verelim ikimiz de. Aldığım en son nefeste sen elimden tut. Her ne yaşandıysa bitti senle benden önce unut. Bir ömür o güzel başını göğsümde uyut. يا ربي. بيان، انت منيحة؟ ريان، جاوبيني. ميران. ريان، افتحي الباب. ريان، افتحي الباب. ريان، ريان. ميران، كثير ممغوصة. جيت حبيبتي، تحملي ليكني جنبك، طولي بالك، تمسكي فيني، يلا خلص روقي روقي، طولي بالك ريان، طولي بالك.